أراس. أوراس، كل عام وانت بخير. ويام الصحة والسلامة على موت محمد. ان شاء الله. طوك عيدية؟ لا. هاي عيدية. من إلك. شكرا. العفو. عندك أحد حاب تعايده؟ اي والله اخوي برا باوروبا، اقول له كل عام وانت بخير وصحة وسلامة، اشوفك ترجع العراق سالم غانم، وشكرا. Bye bye. اهلا وسهلا. Bye. كل عام وانت بخير. وانت بالف خير ان شاء الله، الصحة والسلامة ان شاء الله. شنو اسمك؟ حسين عبد الله. مرحبا. مرحبا. شنو اسمك؟ جمانة. كل عام وانت بخير جمانة. وانت بخير. Hello. هلا. اخذت عيدية؟ لا والله ما اعطيت عيدية؟ اعطيت عيدية. كنت انطيت؟ والله اعطيت 50 وهسه اعطيت 50. زين، واحنا ما تنطينا عيدية؟ والله دلني على هدية والله. احنا راح نعطيك هدية او عيدية، العفو، هاي مقدمة من سندباد لحضرتك. الله وديك. شكرا. شكرا واشكر الإذاعة. Bye bye.